تعالي. هلا. هاي وين؟ مخرج قال لك تجي يمك، ما قال لك تشبكها. وروح امي قال لي تشبكها. لا ما تشبكها. والله قال لي هنا تجي شهرين نتمرن على المسرحية. اذا موجود استاذ غانم يشهد. شهرين. وين اكو؟ هنا. لك بابا. لا يعني حلال والحرام هنا. وين اكو؟ تجي يمي تشبكها، شهرين نتمرن. اي هاي بنت من واحد انا موجود ما تشبكها. احمد روح ما عليك. لا ما تشبكها. ادري اختك هي؟ ها؟ يلا حبيبي روح. ماكو ما تشبكها. روح احمد. ماكو. يلا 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 زهور. طيب ايش فيك سعد؟ تعال تعال. المشهد. انا اشتركت بالمسرحيه من وراء هذا المشهد. يلا. وين اكو؟ والله بالله يلا حبيبي يلا يلا عيني يلا. شلون تشبكها شلون؟ انا احلل خبزتي. ما اضحك على العالم. حللت. سوينا بالتمرين نسوي هنا. يلا. مو نضحك على العالم. حتى ابو الحسابات راح، من يرجع لهم الفلوس؟ كافي عاد. والله خوفتيني. خلينا نكمل المشهد. يلا نروح زور يلا. يلا نكمل المشهد. يلا خير صحيح. حكي والله دعتك. هاي المنتج قال لك تعال راتبك اذا بشبكها. يلا. ادري انت شنو؟ راح تشبكها ولا تضرب جزاء؟ شنو؟ ما عليك. يلا. شكو؟ الثاني ما يجي عندك. تعال. باقي بترجف يا الله. حديث والله الحديث. ليش خليه يجي يسوي ليش؟ كافي يلا. القميص مشهد لاخط عن صلخ ما عندي بس هو. زين؟ انت شلون تتجاوز على ضيف بابا؟ انا ما يهمني الاصبع. ها؟ بطني طلعت. قميص الشيك. يلا. انت شلون تتجاوز على ضيف بابا؟ الله اكبر. شكو؟ الله اكبر. شكو؟ الله اكبر. شكو؟ خرب المسرح العراقي. ليش؟ ضاع الفن العراقي. شكو؟ اول ممثلة تسوي سحب هيجي. اول ممثلة. شنو يعني؟ والثاني بمصر. إيه؟ بمصر. إيه؟ نبيل عبيد تعرفيها؟ طبعا. تمثل وياها في فيلم اني. ايه؟ سويت له هيجي، تعرفين سووا؟ سووا؟ طردوني من مصر. طبعا يطردوك، قبل يبقوك. شوفي. شكو؟ تروحين على بابا. ايه؟ وسديني بابا وراك. كل شيء راح اقول له، وقف لي انا اعلمك. روحي لبابا، سدي لبابا، خلي لبابا بح. بح. روحي لبابا، سدي لبابا، خلي لبابا بح. وانت ايش طح.